أبكي على الصلاة اللي ضيعتها سنين حق رب العباد، شلون أقضيها؟ أبكي على حياتي اللي حاصرتها ذنوب، يا ريت الدموع التجري تمحيها. أبكي لغفلتي بدنية حسد وغرور من قبل رجعوني أدعو تاليها. وابكي لو نزعها الروح ملك الموت، كل قبضة تهز الأنفاس وتطفيها. وابكي الفجعة تهليا فراش الموت، ودموع اللي من الفراق تجريها. وابكي لو جرى على ضلوعي ثقل الماي، والغاسل يمر بايده عليها. لو يحملني من فوق النعش الاحباب، وبيض اجفان لفه وجثتي بيها. وابكي وحدتي بحفرة سكنها الدود، ما غير الترب والوحشة تحويها. وابكي لو حشرني خالقي عريان، وابكي لو حشرني خالقي عريان، وكتاب النشر وذنوبي يبديها. بمن بسأل وذو كل من بياشان، وذنوبي أعاينها وواريها. هالساعة أقدم دمعتي على حسين، هالساعة أقدم دمعتي على حسين، وادعوه الشفاعة اليوم وارجيها. ما ظني يخيبني ويخلي العين، هل صبت دمعها النار تصليها. جاء في الحديث القدسي عن الله عز وجل: إني لأجدني أستحي من عبدي يرفع يديه ويقول يا رب يا رب، فأردهما فتقول الملائكة: إنه ليس أهلا لتغفر له. فأقول: ولكني أهل التقوى وأهل المغفرة، أشهدكم إني قد غفرت لعبدي. جاء في الحديث: إنه إذا رفع العبد يديه للسماء وهو عاصي فيقول يا رب،
فتحجب الملائكة صوته فيكررها: يا رب. فتحجب الملائكة صوته فيكررها في الرابعة: فيقول الله عز وجل: إلى متى تحجبون صوت عبدي عني؟ لبيك عبدي، لبيك عبدي، لبيك عبدي، لبيك عبدي. يا ابن آدم خلقتك بيداي وربيتك بنعمتي وأنت تخالفني وتعصيني، فإذا رجعت إلي تبت عليك، فمن أين تجد إلها مثلي؟ وأنا الغفور. وأنا الغفور الرحيم. عبدي أخرجتك من العدم إلى الوجود، وجعلت لك السمع والبصر والعقل. عبدي أسترك ولا تخشاني، أذكرك وأنت تنساني، أستحي منك وأنت لا تستحي مني. من أعظم مني جودا؟ ومن ذا الذي يقرع بابي فلم أفتحه له؟ ومن ذا الذي يسألني ولم أعطيه؟ أبخيل أنا فيبخل علي عبدي؟ يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل على محمد وآله خير الورى سجيا، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية وفي كل عشية، وارزقنا عيشة راضية مرضية برحمتك يا أرحم الراحمين.